السلام عليكم، مرحبا بكم في حصه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الحصه ديال ليكسبرسيون اورال، وغادي نشوفوا فيها الصفحه 32 ان شاء الله. بالنسبه لهاد السيونس هذه ما فيهاش ديالوج، يعني ما فيهاش حوار، وانما غادي نحاولوا حنا نعبروا ونهضروا ونقولوا دي فراز يكونوا سامبل تنهضروا فيهم على هاد لي فوتو. ودائما كنستعملوا لي زيكسبرسيون، يعني داكشي تعلمنا على الصداقه، على لاميتي، على الاصدقاء. وفي نفس الوقت تنستعملوا دي زيكسبرسيون، يعني عبارات ديال نعرفوا بشي حد، يعني نقدموه او نعرفوا به او لا اشنو تيدير. سي بون. دونك هذا هو لو طرافاي اللي غادي يكون في هذا ليكزارسيس هذا. بالنسبه لهاد لا كيستيون، هاد لي كيستيون اللي كاينه ماشي هما نورمالمون، هما ماشي دي كيستيون، هادو ماشي اسئله الحقيقه. مثلا واحد جو لو ديالوج، لو ديالوج اللي كان في اخر حصه كنا شفنا، اولا اخر ديالوج والحوار، اخر حوار درتوه هو اللي غادي يتعاود هنايا، غادي ديروا مع لي زامي ديالكم، مع الاصدقاء ديالكم في لا كلاس. دونك نكونوا مراجعينه، راه ديجا كاين الفيديو فيه، كاين واحد الفيديو هنا في القناه فيها هذاك الفيديو باش يعاونكم فيها هذاك لو ديالوج. دونك بالنسبه للزوج شوازي اون سيتوياسيون، يعني غادي نختار واحد من هادو لي سيتوياسيون، هادو وضعيات. دابا وضعيات، نتمنى ان الصوت ديالي يكون واضح لانه شويه مجروح وما واضحش، نتمنى يكون مسموع. دونك كما قلت لكم هادو وضعيات كاينين في الكتاب. هاد الصور هادو غادي نهضروا عليهم، شنو كتشوفوا فيهم، وفين كاينين هاد الناس. باغ اكزومبل هنا دون لا كور دو ليكول، مثلا هاد لي زونفون دون لا كور دو ليكول، يعني في الساحه ديال المدرسه. فواسي لو، حتى نمشيو ونديروا الاجابات. انا فقط بغيت نقول لكم هنايا انه هادو ماشي دي كيسيون، وانما فقط كنحاولوا فقط نقولوا شنو اللي تنشوفوا. دونك شوازي اون ايماج. هنا غادي نختاروا واحد الصوره وغادي نهضروا عليها، غادي نهضروا على الناس اللي فيها وشنو تيديروا. سي بون، نبداو على بركه الله باش نفهموا، ما نكثرش عليكم الاخر. فوالا مثلا بروميير ايماج شنو فيها؟ فوالا فيها دي زونفون. نحاولوا ناخذوا هاد الكلمات صافي نعرفوهم، خصنا هاد الكلمات نعرفوهم ديما. ولا دي زونفون، اون في هي الفتاة، دي زونفون هما الاطفال، لونسينيون هو المعلم، هو المدرس. وبالضبط الا بغينا نزيدو مازال معلومه، هذا لونسينيون دو ليديكاسيون فيزيك، يعني الاستاذ ديال الرياضه او الاستاذ التربيه البدنيه. و سو تروف يعني في كاين دون لا كور دو ليكول. دوزيام ايماج فيها لا ميتريس، فوالا لا ميتريس او بيان لونسينيونت. باش كنهضروا على الاستاذ كنقولوا لونسينيون، كنتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان. لونسينيون، الاستاذه تنقولوا لونسينيونت، كاينه ت على ف. وكاينين دي زونفون. دونك التروازيام ايماج فيها دو زونفون، ان كي مالاد، ان enfant كي مالاد، ان غارسون بالضبط. حيت باغ اكزومبل هادو دي في فتيات، هادو دي غارسون الاولاد. فوالا كيما قلت لكم الغرض من هنا ما كاينش ديالوج، ما كاينش حوار خصنا نحفظوه، وانما حنا خصنا نهضروا على هاد لي فوتو هادو، شنو تيبان لينا فيهم، اشنو تنشوفوا فيهم. ودائما كنستعملوا لي زيكسبرسيون ديال الصداقه، ديال الاصدقاء، واننا نبريزونطيو، اننا نعرفوا بشي حد كاين في الفوتو، واننا نقولوا اشنو تيديروا. سي بون. دونك نبداو على بركه الله. انا فقط نعطيكم اقتراحات، هادو فقط اقتراحات عجبوكم قديتوا انكم تستعملوهم، سينو اولا ممكن ديروا ما هو افضل، ديروا دي فراس اخرين اللي يعجبوكم. انا فقط نعطيكم فكره، اولا غادي نوجهكم بحالاش غيكون لو طرافاي هنا، بحالاش غيكون الخدمه، بحالاش داير ليكزيرسيس. مثلا حيت هنا ماشي هاد الشخصيات اللي غيهضروا، نو نو نو، ماشي هادو اللي تيهضروا، لا، هنا انت اولا انت اللي غتهضروا في لا كلاس. ملي غتكون في لا كلاس غتختار واحد من هاد الصور وغتهضر عليها، فهمتوني الله يرضي عليكم. دونك انت اولا انت اللي غادي تهضروا، غتقولوا اشنو اللي تتشوفوا في لا فوتو، اشنو بان لكم فيهم. مثلا نبداو بالاولى، مثلا في الاولى غتنوض عند السبوره، تكون ديجا انت موجد لا فراز ديالك، موجد الجمله ديالك، تقولها بواحد الصوت مرتفع، وتحرك دائما يديك ووجهك باش يكون
باش يكون الالقاء ديالك زوين وتحيد عليك داك الحشمه وداك الخجل وداك، تكون دائما شجاع انك توقف قدام الناس وتهضر مزيان وبطلاقه. مثلا لا فراز هنايا غادي نقول اشنو كاين هنا. Voici mon enseignant de l'éducation physique. Il remet la médaille à mon amie la championne. Elle s'appelle Mouna. Donc, voici mon enseignant de l'éducation physique. Elle remet la médaille à mon amie la championne. Elle s'appelle Mouna. هنا شنو قلت فيه؟ قلت زعما هذا هو الاستاذ ديالي ديال التربيه البدنيه تيعطي لا ميداي هي الميداليه للصديقه ديالي البطله واسمها منى. ممكن نتوما ديروا اي اسم اخر عندكم، دير اسم نيت ديال الصديقه ولا ديال الصديق ديالك نيت فعلا، غير هنايا قلت لا شامبيون خصها تكون سميه ديال الفتاه ديال الفي، حيت لا شامبيون هي البطله. فوالا نعاود نقرا بشويه. Voici mon enseignant de l'éducation. هنا نلصق نقول mon enseignant de l'éducation physique. Il remet la médaille à mon amie la championne. Elle s'appelle Mouna. كاينه هاد الفراز وكاينه واحده اخرى، كتختاروا اللي بغيتو اولا هما بزوج ولا ما هو احسن. Mon amie Aya a gagné la course. Mon amie Aya a gagné la course. C'est une championne. Mon amie Aya a gagné la course. C'est une championne. صديقتي آية ربحت السباق. إنها بطلة. سي بون. دوك هادو جوج اقتراحات ممكن يعاونوكم باش ديروا ليكزيرسيس ديالكم لو ترافي ديالكم. ممكن تحتفظوا بهاد لي فراز وممكن ديروا وحدين اخرين اولا تبدلوا فيهم دائما باش تعطيو العمل ديالكم يكون ديالكم. شو لا دوزيام فوتو، لا دوزيام سيتوياسيون، الوضعيه الثانيه، الصوره الثانيه شنو فيها لونسينيونت اي لي زونفون. وكاين هنا سيغ لو طابلو على السبوره شنو مكتوب فيها جويوز انيفرسير امادو. دونك من هنا غنستنتجو ان هادو تيوجدوا لانيفرسير العيد ميلاد ديال امادو. دونك باين اش غادي نقولوا ان هادو كلهم اللي هي لا ميتريس الاستاذه ديالنا و الاصدقاء ديالي تيوجدوا لانيفرسير ديال امادو. اش غنقولوا اولا اللي سهله كاع سي لانيفرسير دو امادو. هذه اول حاجه بعدا غادي تطيح في البال وخصنا نقولوها، سي كو سي لانيفرسير دو امادو، يعني هذا حفل عيد ميلاد ديال امادو. مي كاماراد يعني الزملاء ديالي اي ما ميتريس اسيست يعني تيحضروا ولا تيوجدوا لانيفرسير دو مون امي امادو. Mes camarades et ma maîtresse assistent à l'anniversaire de mon ami Amadou. Mes camarades يعني الزملاء ديالي والأصدقاء ديالي et ma maîtresse assiste à l'anniversaire de mon ami Amadou. ممكن نديرو جمل اخرين كما قلت لكم وتستعملوا ديما دي فراز فيهم فيهم الكلمات ديال mon ami, mon camarade, mes amis. فوالا. وهنا لا ديرنيير فوتو، الصوره الاخيره شنو فيها دو زونفون. وديما تنبداو نستعملوا الكلمات اللي تنعرفوا، الكلمات الساهلين اللي تنعرفوا نستعملوهم. لي زونفون، دو غارسون، لي في، لونسينيون، لونسينيونت، لا شومبر. مثلا هادو دون لا شومبر مثلا ان غارسون كي مالاد، طفل مريض ولا ولد مريض فين كاين، او سو تروف تيل dans sa chambre يعني في غرفته dans sa chambre أو à l'hôpital ولا في المستشفى. ولا هذا الصديق ديالو. نقولوا une phrase كما قلت لكم غديروا لا فراز اللي قدرتوا عليها واللي جاتكم بسيطه. اللهم جمله فراز تكون ديالكم، ولا جمله مثلا ولا فراز اللي هي كبيره وعندها واحد مستوى كبير وماشي ديالك. سي بون. دونك انا كما قلت لكم انا كنعطيكم اقتراحات بساط، دي فراز اللي كيكونوا صغيورين سامبل باش منهم نقدروا نديروا بحالهم او لا احسن منهم. انا نبغيكم ديروا احسن واحسن. فوالا.
نهضر مثلا على هاد الفوطو ممكن نقول ابراهيم اي مالاد، سميه انت او انت سميه الاسم اللي يعجبكم. ابراهيم اي مالاد، ادم lui a visité et sont des amis. هذا مريض وهذا جزاره وهما صديقان. ils sont des amis. ديما لاحظتوا انني كنستعمل دي زامي امي كاماراد لانه لونيتي الوحده كتهضر على لاميتي، على الاصدقاء. دونك كما قلت لكم هذه الحصه حاولت فقط انني نوريكم بحال غادي تكون الخدمه، نتمنى تعجبكم تستافدوا منها. المهم هو الاستفاده، ونتمنى يكون صوتي مسموع اليوم حيت شويه مجروح حتى العيا ما نرفع فيه، ولكن تلقاتي تحبس. وان شاء الله لا فيديو الجايه غادي نديرو فيها هاد لاباج هادي غادي نقراوها، وفي نفس الوقت غادي نشوفوا ملاحظات جداد كيخصو هاد لا ليتر هادي او هاد لو سون كا. ما تنساوش تتبعوا هاد الفيديو حتى هي ان شاء الله، هاد الحصه حتى هي راه تكون مفيده وممتعه كما العاده. لا اوغفوار، خليت لكم الراحه.